بسم الله على بركة الله. نبدأ. طريقة عمل إصلاح ايمي لجهاز هواوي Y7 2019 DUB LX1 820 أحدث حماية 162 باستخدام دنجل UMT. طبعا نقوم بالتوجه إلى دنجل UMT، ثم التوجه إلى خانة Advanced Flasher، نقوم بإزالة علامة الصح عن أوتو لودر، ثم نقوم بتحديد ملف اللودر المرفق أسفل الفيديو بإذن الله. بعد تحديد ملف اللودر نقوم بإيقاف تشغيل الهاتف بشكل كامل، نقوم بتوصيل نقاط التيست بوينت، نقوم بالضغط على زر كونكت، ومن ثم توصيل نقاط التيست بوينت مع توصيل كابل USB. ننتظر الهاتف قليلا. بعد الانتهاء نلاحظ بأن دنجل UMT قرأ جميع ملفات الفلاشة أو الجهاز. نقوم بتحديد ملف المودم، نبحث عن ملف المودم، ثم نقوم بالضغط على خيار Selected. بعد الانتهاء من خيار Selected نقوم بالضغط على الثلاث نقاط على يمين ملف المودم، ثم نقوم بتحميل ملف المودم المرفق أسفل الفيديو أيضا بإذن الله، ثم نقوم بالضغط على كلمة فلاش Selected. بعد الانتهاء من كتابة ملف المودم الآن نقوم بتشغيل الجهاز، ومن ثم عمل إصلاح ايمي على أي أداة داعمة لإصلاح الايمي لأجهزة هواوي. بعد تشغيل الجهاز نقوم بالتوجه إلى لوحة المفاتيح، ومن ثم الضغط على الرمز نجمة مربع نجمة مربع 2 8 4 6 5 7 9 مربع نجمة مربع نجمة، وانتظار الهاتف قليلا. بعد الدخول نقوم بالتوجه إلى خيار Background Settings، ثم إلى خيار Background Settings، ثم USB Port، ثم Manufacturer Mode. بعد تحديد Manufacturer Mode نقوم بالتوجه إلى أداة الHGU أو أي أداة داعمة، ثم نقوم بالضغط على Read Phone Info. ننتظر الأداة قليلا، ثم نقوم بكتابة ايمي مؤلفة من 15 رقم في الخانات المخصصة لها. بعد كتابة ايمي نقوم بالضغط على ريبير وانتظار الهاتف حتى يكمل عملية الإقلاع. ملاحظة مهمة جدا: سيقوم الهاتف بعمل ضبط مصنع بعد عملية الإصلاح.